درس آخر من دروس اللغة الإنجليزية، شرح ثيمات رواية وذرنغ Hights. Nature and Civilization. هنا يعني كأنما تضع الطبيعة في مقابل التمدن أو التطور يعني. Pitting nature against civilization, Emily Bronte promotes the romantic idea that the sublime, the awe-inspiring, almost frightening beauty of nature is superior to man-made culture. She makes this point by correcting many of the characters with one side or the other and then squaring them off against each other. For instance, Heathcliff, whose origins are unknown and who roams the moors, is definitely on the nature side, while his rival, the studious Edgar Linton, is in the civilized camp. Other pairings include Hareton, Earnshaw versus Linton, Earnshaw, Catherine versus Isabella, and Hareton versus Cathy. In all of these cases, Bronte make one character a bit wide, perhaps by showing them in town with animals and or the outdoors and or their emotions, while portraying the other as somewhat reserved and often busy, pricey or fusy. But nothing is black and white in Wuthering Heights. Many of the characters exhibit traits from the both sides, while Bronte argues that nature is somewhat pure. She also learns civilization, particularly in terms of education. Hareton Earnshaw personifies this combination of nature and civilization. Bronte associates the young orphan with nature. He is coarse, awkward farm boy, as well as civilization. Inspired by his desire for young Cathy, he learns how to read. This mixture of down-to-earth passion and book-centered education make him arguably the most sympathetic character in the book. برونتي يعني كأنما جعلت أكو تضاد ما بين النيتشر وما بين السيفيلايزيشن التطور يعني المدني. إيميلي برونتي تعزز يعني فكرة الرومانسية، يعني وأنها يعني فد شي يعني راقي أو sublime، يعني الدرجة السبلايم يعني حسب ما نشرح السبلايم يعني شيء جميل لكن مخيف بنفس الوقت، يعني جمال غير مألوف. كذلك هنا يعني شلون تنقل هاي الصورة، انه العلاقة الرومانسية جميلة لكن مخيفة بنفس الوقت، لأن دائما الحب مال مثلا إذا نشوف هيثكليف وكاثرين كان حبهم مدمر، يعني راح نشوف هسه يعني. Beauty of nature يعني جمال الطبيعة هو أعلى وأسمى من جمال الكلتشر، يعني جمال التحضر. هي برونتي خلت أكو نقطة يعني من خلال هذا التضاد، إنه مجموعة من الشخصيات ترمز للنيتشر ومجموعة من الشخصيات ترمز للسيفيلايزيشن، وبالتالي هذول مجموعتين يتضادون فيما بينهم. على سبيل المثال عندنا هيثكليف اللي أصوله غير معروفة، وهو يطوف في يعني الأحراش أو هاي يعني الأراضي العشبية أو شي هاي المورز، يعني بصورة مؤكدة أنه يشير إلى الطبيعة، كان هو دائما مع الطبيعة. بينما المنافس مالته إدغار اللي هو يعني شخص مثقف يدرس دائما على الخط الثاني اللي هو السيفيلايزيشن. واكو طبعا يعني ازواج اخرى يعني شلون نفس الشكل، عندنا هيرتون انشو ضد لينتون انشو، كاثرين مقابل إيزابيلا، هيرتون مقابل كاثي. بكل هاي الحالات برونتي تخلي شخص واحد يعني شخص مقابل شخص، هذا الشخص يكون أكثر
برية، يعني أقرب إلى الطبيعة من إلى السيفيلايزيشن. وربما تقرب الشغلة يعني من خلال شلون تقرب، يعني شلون الأمر إلى أنه يشبه الحيوانات أو الحرية أو المشاعر، يعني هاي الصفات الطبيعية. بينما يعني هاي الصفات الحيوانية أو الحرية أو يعني الأوبننس أو العواطف تكون يعني لها قوية يعني علاقة قوية بالطبيعة. في مقابلها تصور الشيء المقابل هو السيفيلايزيشن على أنه بعض الشيء متحفظ أو محجوز وضعيف وصعب الإرضاء. تقول إنه ماكو شيء أبيض وأسود في وذرنغ هايت، رواية وذرنغ هايت. يعني كثير من الشخصيات عندهم سمات أو صفات من كلا الجانبين، يعني سوداء وبيضاء، خلينا نقول يعني صفات جيدة وسيئة. برونتي يعني تناقش إنه الطبيعة بعض الشيء أو بكيفية معينة أنقى يعني من السيفيلايزيشن، لكنها هم يعني تشيد بالسيفيلايزيشن، هم يعني السيفيلايزيشن هم تعتبره شيء جيد، ولكن الطبيعة شيء أفضل من السيفيلايزيشن، خاصة بالنسبة يعني السيفيلايزيشن عن طريق يعني الدراسة، يعني تعتبره شيء جيد. هيرتن أنشو يمثل هذا الشيء المركب مال الطبيعة والسيفيلايزيشن. برونتي يعني ربطت هذا الشيء مع الشاب اليتيم ويا الطبيعة اللي هو هيرتن. أول شيء هو صلب، ويعني له علاقة يعني بالمزرعة، خشن، لأن وهيثكليف ما خلاه يكمل دراسته. ويعني أيضا هم يعني بلمحة من السيفيلايزيشن، لأنه عن طريق رغبته الكبيرة في كاثي، يعني انعجب بكاثي ورادها، فهذا الشيء ألهمه على مود يتعلم القراءة. هذا الشيء الميكستشر، الترابط أو التركيب ما بين الطبيعة يعني العاطفة القوية الجياشة مع الارتباط بالتعلم المربوط بالسيفيلايزيشن، خلى بدون جدال يعني أكثر شخصية يعني عاطوفة في الكتاب، يعني أكثر شخصية ينجذب لها الشخص يعني في الكتاب، لأنه يجمع ما بين النيتشر والسيفيلايزيشن. أتمنى يكون الشرح واضح. شكرا للاستماع.